أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكلمة طيبة وابن طاقة لا إله إلا الله محمد رسول الله دائم كلمة شهادة ماني گواهی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائم كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sıralama كلمة توحيد ماني أكيرا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير. تنسم كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارا سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وأخفى الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sepeda كلمة الذي كبر وأنا كبر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والبدع